بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، طلبوا من الله يكون كلشي بخير وعلى خير. اليوم نجاوب غير على شي اسئلة ديال الخوت كيسولوني على شي حوايج، واخا حطيت شي فيديوهات عليهم. الساعة اللي باغي شي حاجة بالضبط يدخل غير القناة ويقلب، راه كاين حاط شي حوايج عليهم. ساعة الناس كيجاوبوا كيسولوني، وقلت صافي نجمع شي ثلاثة الاسئلة ونحط فيديو عليهم، نحط فيديو واحد يجمع هاد الاسئلة اللي كتطرح بزاف. صافي، كاينه واحد القضية ديال الزاج نبداو بها هي الاولى. الزاج اللور، الزاج اللور هادي كارديان، الطوموبيله كارديان هادي. الزاج اللور كيفاش كيتاكتيفا وكيفاش كيديزاكتيفا؟ يعني شحال من واحد قالت لي واحد السيدة ملي كيطلع شي واحد اللور كيقول الزاج اللور ما كيطلع ما كيهودها. من هنا اختي، هاي بطونه كتبرك عليها كتاكتيفي، بطونه كديزاكتيفي. صافي، باش اللور على حسب بعض المرات كيكون الدراري ولا شي حاجة كديزاكتيفي من هنا باش ما يهبطوش. صافي، داكشي اللي كاين. هو كيبقى يتحكم من اللوري، اذا اكتيفيتيه له من هنا فتحتي له كيبقى هو يطلع ويهبط. هادشي اللي كاين. والقضية الثانيه، شي واحد سولني على هاد l'antibrouillard، هاد الضو ديال الضبابه اللور اوتوماتيك ديالو، زعما كيفاش يخدم اوتوماتيك مع الضبابه. هاد القضية هادي ما كايناش، هاد القضية ما كايناش. كاين اوتوماتيك، ها هو اوتوماتيك كاين في الضو. الضو كتخليه اوتوماتيك ملي كيطيح الظلمة ولا كتدخل لشي بلاصة فيها الظلمة الضو كيشعل. هو هذا. بغيتي انت ما تديروش اوتوماتيك كتخليه هنا كتشعلو انت دائما، اما هنا كتخليه اوتوماتيك بالنهار هو طافي، ملي كيطيح الليل كيشعل. والقضية اللي كنأكد عليها هي ها واحد ال capteur كان جا في الطابلو هنايا. هاد ال capteur منين كيدير فراشه، كيدير فراشه فوق ال tableau de bord هنا، كيدير فوق الطابلو هنا كيدير فراشه، وهذيك العين هذاك ال capteur اللي كيديتيكتي الضو كتغطى ما كتبقاش تبان، كيبقى الضو دائما شاعل. والبولات هما شنو سميتو اغلبية كيبقاو يتحرقوا البولات دغيا، يعني الضو كيبقى شاعل الليل ونهار ومرة ما كيردش البال. هو دايرو في الاوتوماتيك ومغطي هذاك ال capteur، ملي كتغطيه يعني راه انت بحال اللي دايما في الظلمة دايما في الليل. هاد القضية ديال شنو سميتو ديال الضبابه حنا جاوبنا عليها. القضية الثانية ديال AdBlue، الثالثة AdBlue. كيقول السيد زعما اغلبية كيسولوه على ال niveau ديال AdBlue، زعما كيفاش نعرف. هنايا ما كاينش في الطابلو الخوت، قلتها في الفيديو شحال من مرة. ال AdBlue ما كتعرفش شحال كاين تماك. من كيبقى 2400 كيلومتر في الداسيا، انا كنهضر على الداسيا ولا الرونو، من كتبقى 2400 كيلومتر كيطلع لك message تماك، ماشي بالاحمر ماشي بال orange، كيطلع لك message مكتوب. بعدا فيه بالضبط، بعدا باقي عاقل على 2400 كيلومتر اذا blocage ولا AdBlue d'apprentissage AdBlue بحال هيدا. بعدا 2400 message عادي، بنادم كيشوف هذاك ال message عادي بيض كتابه باينة، كاين اللي ما كيعرفش يقرا مثلا ولا ما كيردش البال، هذاك ال message كيبقى تماك. مي كيبقى هود هود هود، مي كيبقى هود هود هود، هذيك الساعة هاد كيوقع لك ال blocage في ال système ديال AdBlue. يعني بنادم شنو سميتو من يشوف شي حاجة تزادت له في الطابلو من الاحسن اخا يمشي يسول عليها باش ما يطيحش في شي مشكل. هادشي اللي كنأكد عليه دائما. القضية نسيت هاد القضية واحدة اخرى ديال الاوتوماتيك ديال l'injection، داك اللي المشكل ديال l'injection كيطلع بنادم كيطلع له message ديال l'injection كيبغي يسوق هذيك السوقان ديال، يعني بحال نقولوا حنا يزير الموتور، يعني فرصة على الموتور باش ينقي الشكمه وينقي ال filtre à particules. كيقول لك وانا عندي اوتوماتيك، دابا هادي غير manuel، نسيت ما طلعت الصراحة شي وحده اوتوماتيك. ساعة انا غادي غير نحط فكرة عامة وصافي. الاوتوماتيك كتجبرها عند ال levier عادية كتمشي لقدام واللور هايدا، يعني انت ملي كتبغي تزيد كديرها في ال D، ياك انت ملي كديرها في ال D كتبقى غادي زايد، هذيك الساعة كتبقى تبدل الراسه. انت ملي تبغي تزيد دير اوتوماتيك، تبغي دير manuel تسوق انت راسك وتفرصي على الموتور، يعني بحال الطوموبيله عادية غادي تهبط لل D، كتهبط لل D مرة وكتكحزها لهنا، كتكحزها ملي كتكحزها هي كتبقى تعطيك في ال tableau ال M، يعني manuel، انت كتسوق هذيك الساعة manuel. هذيك الساعة انت ملي كتكون هي مكحزه لهنا كتبقى انت تبدل راسك، كتبقى ترجع اللوري وكتبدل، ما كتقيس حتى حاجة، ما كتقيس ni frein ni حتى حاجة، كتبقى ترجع مثلا هيدا اللوري هي كتجي ال deuxième، هي كتبقى هنايا، كتبقى هي اصلا مزيره، واخا كترخي منها كتبقى مزيره، وكتبقى عاوتاني ها ال troisième كترجع عاوتاني غادي حتى توصل مثلا في الساعة اللي باغي تبدل انت فيها كتزيد عاوتاني تجرى اللوري، يعني هي كتجرى وهي كترجع لبلاصتها بحال هكا. هادشي اللي كاين، الامور ساهله. عاوتاني ملي كتبقى تفراني راه هي كترجع لراسها، ماشي انت كتضطر تهبط مثلا deuxième، première، لا، انت كتخدم بها غير في الطلعه. ها ملي كتبغي تبدل في ال deuxième، ال troisième، ال quatrième، ال cinquième، ال sixième واقيلا الداسيه. اما في ال frein انت تفراني عادي، كتسوق عادي، ما تقيس حتى حاجه، كتزول يدك مرة وكتبقى تسوق عادي، تفراني تفراني تفراني، هو كيهود ال vitesse على حسب الريجيم اللي غادي به الموتور. هادشي اللي كاين، نطلبوا من الله تكون الامور واضحه. درت فيديو يعني شنو سميتو مزروب باش غير توصل الفكرة الاسئلة ديال الناس اللي كيسولوا، ونطلبوا من الله تكون واضحة الامور والتوفيق للجميع، وشكرا للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.